أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. أحسنت يا شيخ، ما شاء الله. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما. بارك الله لك في عمرك. الذين يذكرون الله قياما. الذين يذكرون
ربنا الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان
ربنا فاغفر لنا ذنوبنا ما شاء الله
فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل